البنات، صباح الخير عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يلا البنات نمشيو نشوفوا المارشي ديال سوفرون اشنو فيه. بسم الله توكلنا على الله. مارشي سوفرون لا ماتنون نديرو لا فيسيل، نشوفوا شنو كاين عندهم. ريغاردي 5 euros. شي ميتال من هنا. لا سي ميغوار. Regardez comment il est magnifique. 8 euros. Magnifique. كاينين trois tailles. كاين هكا، كاين عنده هكا، وعنده لا كبيرة 10 euros. هادي ديال سكات. Elle est comme ça, elle est magnifique. Elle est tout métal. C'est-à-dire 8 euros. Et celle-là, c'est 6 euros. Le plateau, miroir maintenant, et tout métal, 15 euros. كاين هكا، تبين لكم باين مزيان. ها هو كاين هكا، وكاين حتى الدوغي ديالو. كاين سي نورمال الشكلات ديال بلاطو هكا غير ارجونتي، وكاين هكا. هاد الباني ديال الخبز زوين. هاد الباني البنات جولي. هاد الباني محمد et 5 euros. Il y a joli plateau comme ça. Il y a même les dorés, les bonnets. 20 euros. En miroir. 3 gilas malor. 20 euros. Il est magnifique ce plateau là. Et c'est normal, les bonnets, ça rabbi billets من هنايا ديالو. كان يدير فيه اش كاين عنده. هادو ديجا شاركتهم معكم. كاين عنده هادو سون مانيفيك. كاين ميم الارجنتي ديالهم، كاين الكبار والصغار. هذه الصغيره ديالهم البنات 10 يورو. الي ماغنيفيك هذه فوالا. انا نوريكم الارجنتي ديالها، عرفتي زوينين بزاف. بلاطو هذا تيمشيو البنات باغ دو. اي سون ماغنيفيك حتى هما. اليوم غنقص عليكم ماغنيفيك باسكو عجبوني. كاين في المارشي باش نعطيكم الثمينه دو فوا. كاين بزاف د الحويجات زوينين. كاين حتى بحال هكا ارجونتي زوينين عندهم. عنده دي غوبلي. كاين هكا هادو في اللبينات ديالهم. هاد لي فيغ ديال هاد ديال الاتاي البنات 5 اورو 3 اورو. سمحوا لي 3 اورو. صح ها 3 اورو. 3 اورو كاملين. هاد الشيء البنات تنوريكم 3 اورو. كنت حاطاهم معكم. vous connaissez les prix. هادو لا اللي قلت لكم قبيله اللي وريتكم في الدوغي. دابا تنوريكم الارجونتي ديالهم. الكبيره ديالهم تدير 15 اورو. هي هذيك الكبيره ديالهم وهاد الصغيره ديالهم، ولكن راهم زوينين بزاف البنات. عنده دي فيغ هكا ديال اتاي. لي بري سمحوا لي سي تري كومبليكي. عنده هادو زوينين. هادو ريغاردي سون مانيفيك. الالوان ديالهم فيهم ريغاردي لي كولور ديالهم. كفايدي البنات اش كاين عنده لي فيغ ديال اتاي. عنده البراد ديال اتاي حتى هما. هادوك اللي وريتكم تيديروا 15 اورو. عنده لي تيرموس الشكالات هكا ديال هذا سي 8 اورو. 12 فيغ هذا سي 12 اورو. لي ميغوار ديالها مانيفيك طويله هذه البنات. وكاينه حتى في الدوغي ديالها. كاينه حتى في الدوغي ديالها. عنده دي بوتاي 2 اورو كامسا ديال اللي تستعملي فيهم الزيت 2 اورو. هادو جاسات كامسا كبار البنات 6 اورو. يعني البلو غران 7 اورو. يعني الموين 5 اورو. اي سي كبار البنات. هذا راه كبير وهذا كبير اكثر من هالنوعات. ابخي كاينين دي زاسات كروز هكا. دي بتيت بوتاي طابل هكا 1 اورو 50. كاين كفايدي البنات كنعطيكم باسكو جو با لا ديرونجي باسكو غير وحدو. كاين هكا هاد لي بلاطو كاين فيهم بليزيور شكالات ديالهم. كاين الصغير ادوس
Il est magnifique كيفهم حتى الكبيرة البنات Il est magnifique يتو ميتال وكاين هذا داير وكاين هذا هكا هذا كاين حتى الدوغي ديالهم زوينين كاملين celui-là j'aime beaucoup il est magnifique celui-là وهذا اللي وريتكم وهذا اللي وريتكم سي باغاي سي توس لي بريباري لي في 12 هذا الدوري il est magnifique le black regardez ici le grand il est magnifique celui-là attends je vais vous placer que tu vois ici regardez il est magnifique regardez derrière il est magnifique à 15 € celui-là à 15 €. Magnifique celui-là. 15 €. عنده تا هادو 5 €. عنده هادو تيمشيو باغ 3. حتىش كاين عنده هاد البراد ديال الاتاي زورو كاين لي 8 €. سا ديبون لاكيل. اللي كسكسيه زعما ديال الكسكسو كاينه بالغلاقات ديالها كاين هاد الشكل هكا اينوكس وكاين هادو كفايدي جو سي با لي بري البنات نقول لكم نفس البائع والشارع اش كاين فوالا كفايدي اش كاين عنده هذا ديال حتى لي باكا البنات 1 €. 1 € عنده حتى هذوك اللي بتيفاني لافون بعيد عليا ما نقدرش نوريكم الجديدات ديالهم 1 € البنات عاوتاني كاينين هادو هكا الغطايات ديالهم كي دايره هكا 1 €. كاين هاد البتي مينوس هكا باغ 3 1 €. en fait كلشي عنده 1 € هكا 1 €. Merci beaucoup. عنده هكا سيتيت بور لا برانسيس 1 €. ومن دارير عنده ديك اللعيبه 1 €. دي غون هكا pour les mariés pour هذا 1 €. عنده هكا sont magnifiques هذا 1 €. هذا هما 1 € لا بيس 1 € لا بيس. عندي هذا pour décorer la table soit traiteur ou soit هذا décorer هكا en fleurs عندك الغوز وعندك البيض. عندي هذا توال 1 € البنات. regardez pareil هذا هكا par 6 1 €. عنده لي بتيت بابيون كوم سا حتى هي 1 €. عنده في الالوان كاين لو نوار كاين لو روج كاين بليزيور تريك 1 €. الحوايج عنده سي 1 €. 1 €. عنده دي دوبلي كوم سا حتى هما 1 €. هكا سامبل ديال لي دراجي هذيك السنيفات ديالهم سي 1 € فيها عندهم هكا عندهم هكا لافورم ديال الاناناس. هذا البنات كاين عنده هكا في اليد عنده هكا في السيل عنده في الغوز عنده بليزيور الوان هكا صديقو واش من لون اللي بغيتو. وكاين حتى هذا لا كولور كارسون بتي نونيس كوم سا عنده هادو عنده عاوتاني هكا هاد لا كولور بومبي هكا كاملين هادشي ديال لي دراجي عنده زوينين. عنده هادو عنده دي باي كوم سا عنده هكا 50 سنتيم هادو بتيت هكا 50 سنتيم. عنده هادو عنده بليزيور تريك البنات مشوار هكا البنات. عنده حتى هادو بوغ لي بتيت في لي بتيت الكيطات بوغ لي بتيت في. عنده حتى هادوك اللي داخل هادو باسكو بعيد عليا ما نقدرش نوريكم. عنده بلان تريك. عنده دي سانتير دون الكوفي كوم سا 3 €. ils sont magnifiques.
les deux à 5 euros. Là, c'est البنات هكا 1 euro. Voilà. Ça fait 13. 1 euro. وكاين هكا 2 euros. celui-là 2 euros. 13 2 euros. كاين هكا بحالو 2 euros. وكاين هذا هكا بلان 1 euro. زعما ما سي با كروز قلت لكم بلا 1 euro. كاين هذا هكا بلون 2 euro. كاين هذا هكا 2 euro. 1 euro سمحوا لي. كاين هذا فهو 1 euro 2 euro. كاين دي بلا هكا فوق 1 euro 50. كاين هكا الموين وكاين هكا تري كروز 2 euro. 2 euro. 2 euro. كاين هذا هكا 5 euro. كروز وطويل غارق غارق 5 euro. كاين هكا بلا هكا كغون هذا كبيرة البنات البتايت ديالو كبيرة 2 euro. كاينة هادي هكا 4 euro. كيفاش دايرة البنات زوينة حقيقة عجبتني 4 euro. كاين بليزيور فاصلة البنات. كاين هذا الشكل هكا تا هو 1 euro. كاين هذا الموديل هكا 1 euro. كاينين هادو هما سي 1 euro كبار. الصغير ديالو 50 سنتيم 1 euro كاملين 1 euro تا هذا 50 سنتيم 50 سنتيم. كاين هذا كله وكاين هذا في اليد ديالهم حتى هذه 50 سنتيم. لا بونبونيير للستار 50 سنتيم. كاين حتى هادو معاهم 50 سنتيم. Oui, je peux allumer en fait, ça s'allume. C'est pas de vraie bougie. Hein. Là, excuse-moi, c'est pas Une pile. oui. 50 centimes. Vous mettez une pile dedans. 50 centimes. Un seul les couleurs. 50 centimes. هذه طاس لي مونغلي كبار هادو 2 euro. كاين بليزيور البنات. Moi, je ne connais pas. 2 euro. 2 euro le mode. عنده حتى هادو 2 euro. 10 euro le verre comme ça. C'est magnifique هادو 10 euro. عنده بليزيور regardez. كاين هادو كاين هاد لي فير هكا 5 euro لي 6. عنده بليزيور تروك. عنده دي بوتاي هكا 2 euro. المهم عنده بلان تروك 5 euro 10 euro. كفاية ديال البنات شنو كاين عنده لي كليار 56 50 سنتيم. عنده هادو 3 euro. عنده شحال من حاجة. عنده دي بلاطو كمسا. Si on est capable de donner ça à 8 euros, c'est qu'on va donner beaucoup mieux que ça. 2 euro. On revient au mois d'octobre. Il y a 4 عنده passages ديك dans l'année. الغوص مرمت 25 euro. Uniquement كبيرة 4 fois par an, on vient sur le 25 marché. euro. شوفوا sont magnifiques tous métal. هذا ديال الحرير هذاك سيدي 20 هو الحال. كاينه ديال النعناع. كاينين 3. كاينه ديال النعناع وكاينه جات لي الضحكه سمحوا لي. كاينه ديال النعناع وكاينه ديال النعناع وكاينه ديال السكر كبيره هكا تو ميتال البنات. وكاينه ديال اتاي وشوفوا الصينيه بالرجلين. شوفوا كي دايره الحد ديالها تو ميتال. ها الرجيلات ديالها كي دايرين إلي شنو نقول لكم فنه فيها هنايا مزوقه من هنا جو سي با نقدر نشوف لكم. والرجيلات ديالها راه تيتحيدوا. صغر منه. الرجلين راه تيتحيدوا. وكاين ما صغير منهم البنات. كاينه الكبيره وكاينه الصغيره البنات 35. كان 3 بهم 35 euro. كاينه هذه الكبيره تدير 30.
35 السميه الكبيره 35 والصغيره الموين ديالها البنات تدير 25 اورو 25 اورو. ولكن اش نقول لكم راهم غزالين فنين البنات. كافا جوست ملي تبغيو تشريو هادو فرانشمون خصنا نردو البال باسكو كل واحد تيبيعها بثمن. هنا في المارشي ديال سوفرون لقيتها ب 35 اورو 35 اورو هذيك لي سيفوال 35 اورو. حتى المره اخرى ان شاء الله نقول لكم اكزاكتومون لي بري ديال الماعن قبيله سميتهم فريمون غير غادي تكون فكره اش كاين توجد ديال الماعن في المارشي ديال سيفرون باسكو كان عامر بزاف ما قديتش كل ساعه نسولو. البنات هنا تيبقى الفيديو ديالي وتنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم الناس.